कारवां अत्फाल का है जानिबे मंजिल रवा, कौम के बच्चों की है ये खूबसूरत कहकशां। بن عبد المطلب بن حاشم بن عبد مناف بن قصي خلاف بن موة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهد بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نداء بن معد بن عدنان بن عواد بن حميسة بن سلامان بن عوف بن بوس بن قمال بن أوبي أوام بن ناشد بن حذاء بن بلدان بن يدلان بن طابق بن جاحم بن ناحي بن ماخي عيفي ناقل بن عبيد الدعاء بن حمدان بن سنبر بن يسربي بن يحزن بن يلهل بن الأبى بن عيزي بن ذي شاب بن عيسى بن أقنان